السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناه هنا. اليوم جيت نقدمكم واحد السلطه كتجي غزاله لا في الشكل ولا في المذاق، وبمقادير بسيطه. كنحتاجو فيها خبز مربعات، طماطم، سوريمي، الحوت شلاضه، كنحتاجو جبن مربعات، كنحتاجو الزيتون، وكنحتاجو 3 العلب ديال الثوم ومرتديله ومايونيز للتزيين. وبقاو معايا تشوفوا الطريقه بالتفاصيل. هنايا الطاوه اللي غنعملو فيها كنجيبو سلوفان، كنغلفوها بالسلوفان باش ملي كنبغيو نقلبوها ما كتلصقناش. وهنايا كنجيبو الخبز مربعات وكنعملوه على حسب الدائره ديال الطاوه، وتقدروا تعملوا في ديك الطاوه اللي كتجي مستطيله، هذه كتجي حسن كثار، يعني سهله ما كتبقاش الدور على حسب دائره الطاوه. وكنبقاو هكذا كنستفوا فيها، ولكن اللي بغى حجم عائلي زعما الطاوه هادو كيجيو حسان، يعني كتجي شلاضه غزاله فيها. وهنايا كنعملوا طبقه د الشلاضه، ومن بعد نعملوا طبقه د الخبز مربعات، ومن بعد غنجيبوا ديك الجبن المربعات غنعملوها ونعملوا مرتديله ونعملوا الشلاضه اللي بقات لنا. وهنا ملي عملنا الطبقه الاخيره د الخبز غنشبروا الطاوه غندخلوها الفريغو واحد ساعه، غنشبروا داك الخبز غنبقاو كنتكيو عليها مزيان، لان كل ما تكينا عليها كل ما كتمسك الشلاضه كامله مع بعضيتها، داك المكونات كيتماسكوا مع الخبز باش منين نجيو نقطعوها ما تفتتش، يعني نبقاو كنتكيو عليها مزيان هكذا بهذه الطريقه. ومن بعد كنقلبوها في طبق التقديم، ولكن من قبل كنكونوا خليناها ساعه في الفريغو وهكذا. ودابا غنجيبو مايونيز غنزوقوها بها،
وهنايا التزيين كيبقى اختياري، يعني كل واحدة على حسب كيما خصها تقدم الطبق ديالها. وهذا هو كان الشكل النهائي الطبق ديالنا. كنتمنى يكون عجبكم، واذا عجبكم الفيديو اعملوا معايا اشتراك ولايك وبارطاجيوه مع اصحابكم، وشكرا للمتابعه، والى فيديو قادم ان شاء الله. سلامه.